السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. البنات لكم وحشة. البنات اذا غابت لكم واش ديروا فطور ولا عشا، روحوا نديروا واحد الوصفة، وصفة ما شاء الله البنات، هي غير بالدجاج وبطاطا، ولكن وصفة بنينة بزاف ولا اروع. البنات تجي هايلة، مذاقها روعة. مع طيبتها في الطاجين تاع الفخار جات بنة ولا اروع. يلا البنات نبداو ان شاء الله على بركة الله، توكلنا على الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المهم البنات ندير الطرف تاع الدجاج تاعي اللي عندي، نديرو شوية زيت اولا، نديرو يسخن مليح في الطاجين تاعنا، من بعد نديرو الطرف تاع الدجاج اللي كاين عندنا، اي يعني الكمية اللي بغيتي ديريها. كي يتقلى هذاك الدجاج في الزيت نزيد شوية بصل اللي قطعته كما راكم تشوفوا، قطعته قطع صغيرة، ونزيد التوابل معاه. راني درت الملح، درت زنجبيل، درت كركم، درت فلفل اسود، ودرت فلفل عكري اللي هو الحمار، ودرت كذلك شوية راس الحانوت، وخليته يتقلى. ونخليه يتقلى مليح البنات. دائما نقول لكم البنات، سر البنه في التقليه، كي تقلي مليح لاصوص تاعك، هذاك البصل تاعك يتقلى ما تبقاش فيه بنت الخضوريه، يجي ولا اروع. زدت له هنايا البنات سنينات ثوم، انا نفضل دائما الثوم، البنات نقطعها احسن، نبغي نقطع الثوم، ما نبغيش نكرفجها، نبغي نقطعها تجي شابه. من بعد البنات كي يتقلى مليح هذاك الدجاج تاعي مع البصل مع التوابل، ندير مغرف تاع طماطم مصبره، طماطيش تاع البوايط ولا تاع القوطي ولا، درتها في الماء، حرحرتها في الماء مليح، وزدتها على ذاك الدجاج تاعي وخليتها طيب. هنايا البنات ما بغيتش ندير البطاطا هكذاك، رحت غليت البطاطا تاعي، قطعتها هكا مرصوات كما راكم تشوفوا، قطع شوية صغيرة، ماشي كبيرة وماشي صغيرة. غليها ولا فوريها، انا غليتها هنا البنات، من بعد خليتها بردت شوية ودرت فيها شوية جامبو باش تعطيني البنه كي نقليها. درت هنايا مغرف تاع زبدة كما شفتوا وشوية زيت في المقله تاعي، وجبت حمرتها، خليت هذاك الزيت مع المارغرين سخنوا مليح، ودرت فيهم هذيك البطاطا وخليتها تتحمر. البنات البنه كاملة راهي كي تتحمر هذيك البطاطا، لازم تخلوها تتحمر مليح. وهنا شوفوا لاصوص تاعي البنات كيفاش جات عاقده ومعسله، جات ولا اروع. حاجة خفيفة البنات، حاجة خفيفة ديروها، يعني اذا غابت لك كامل ديريها كيما هكا، حاجة سهلة وبنينه، اقتصادية، زعما ما فيهاش تعب بزاف وما فيهاش تعقيدات بزاف، هايلة. هاي هنايا لاصوص تاع عفوا البطاطا تاعنا تحمرت. ما تقووش البنات الزيت، ما تكثروش الزيت في البطاطا parce que تشرب بزاف، ما تكثروش، غير شوية باش تجيكم هكا محمرة. من بعد كي تحمرت راني درتها في هذيك la sauce هكا. هكا من بعد انا البنات تعمدت باش ندير هذه la sauce هكا فوق البطاطا تاعنا، خلطيها كامل شوية شوية، يعني خلطيها ب la sauce باش تجيك بنينه هكا. من بعد البنات كي نخلط كامل هذه، ما تخلوهاش طيب البنات parce que راهي طايبه مقلية محمرة هايلة، زيدي عليها غير هذيك la sauce وزيدي الفرماج من الفوق، fromage râpé كيما هكا. وهاي وين هي الطبق تاعنا، جا بنين ولا اروع، بسيط جدا، فكرة هايلة، العشاء ولا فطور خفيفة. ما شاء الله. هذا هو الطبق تاعنا لنهار اليوم. البنات ما تنساوش دعم اللي ما اشتركتش مرحبا بها في قناتي ولا في قناتكم طبعا. ما تنساوش partage، دعم، جزاكم الله خير دائما. ربي يحفظكم على les commentaires، على الدعم، جزاكم الله خير خياتي، بارك الله فيكم. هذه هي وصفتنا لنهار اليوم. في فيديوهات أخرى إن شاء الله راح يكونوا معنا وصفات إن شاء الله البنات. إذا البنات فرجة ممتعة، مع السلامة وفي أمان الله.